تعالى وبركاته. معكم نبي رضوان من جديد سلسلة البيولوجيا الممتعة، لا بيولوجي أميزونت، لشرح وتبسيط دروس التعليم العالي فيما يخص مجال البيولوجيا. اليوم غادي نهضروا على لا دوزيام بارتي ديال لي غلوسيد اللي سبقنا بديناها الحصة الفائتة، واليوم غادي نكملوا الكور. لاحظوا بان الكور اللي كيدار في اون سيمستر ديال 4 و 3 و 5 موا احنا درناه في كومبيان دو طون، بريسك 45 minutes ولا 1 heure. يعني راه ملخص بواحد الشكل اللي هو كبير بزاف. كبداية بغيت نهضر على شابيتر واحد اخر، يعني هضرنا على الانتركونفيرسيون، على لا سيكليزاسيون، على لي بوفوار روتاتوار، على بزاف ديال لي شوز. دابا غادي نهضروا على لي اوليغوزيد، يعني لي فورماسيون ديال لي غلوسيد. الوغ سي كوا ان اوليغوزيد؟ اللي هو ان اوليغوساكاريد بطبيعه الحال. هما دي غلوسيد اللي لا ديزوز اللي كيتكونوا من دو à partir de 2 à des molécules, de 2 à des molécules doses ou de leurs dérivés par des liaisons ézidiques ou glycosidiques. Deux types de liaisons, liaison ozidique ou la liaison glucosidique. Deux types de liaisons ozidiques كاينين. شنو هما؟ كاينه اوزيدو اوز وكاينه اوزيدو اوزيد. اوزيدو اوز ملي كيكون لو سكر ريدكتور. اش كنعنيو بسكر ريدكتور؟ ان سكر ريدكتور هو ان سكر كي ان او اس سيمي اسيتاليك كي ليبر، بمعنى الا كان عندنا غليكوز هكا، هذه هي او اش. حنا المهم غادي نهضروا على او اش، غادي نديروا لها هكا يعني باش ما نعرفوها واش انومير بيتا ولا انومير غاما ولا انومير الفا، نخليوها ليبر. وعندنا ان اوتر غليكوز اللي عنده حتى هو ان او اش سيمي اسيتاليك. الوغ فوقاش كتكون عندنا هاد الاو اش ليبر؟ فوقاش كيكون عندنا لو سكر ريدكتور؟ كيكون عندنا لو سكر ريدكتور الا كانت شنو؟ الا كانت هاد او اش هادي ما مرتبطاش بهاد او اش هادي، وانما باش مرتبطه او اش نيميرو 4 1 2 3 4 بهاد او اش اللي هنايا. يعني لو سكر ولا هاد لوريغو، المهم هاد لو سكر اللي كيتكون من دو موليكول ما ليش، يعني ما عندوش ليزون سي 1 سي 1. هاد ليزون سي 1 سي 1 ما كايناش، وبالتالي لو او اش ديال سي 1 راه ليبر، وبالتالي عليه سي ان سكر ريدكتور. Un sucre réducteur, c'est un sucre qui a un OH semi-acétalique libre. Il a كانت عنده هاد OH semi-acétalique libre comme d'autres informations، راه يقدر توقع له رياكسيون دوكسيداسيون بريدكسيون ولا ديال شي حاجه، فهمتوا؟ لانه عنده هاد OH راها حره، تقدر تتغياجي مع دوطخ رياكتور. وبالتالي كنسميو لا ليزون اوزيدو اوز. ان اوزيدو اوزيد لو سكر نون ريدكتور، يعني لا ليزون مع من كاينه لا ليزون او اش كاينه مع او اش هادي، وبالتالي لو سكر elle n'est pas réducteur, alors c'est une liaison ozido-ose. Chez les cétoses, la liaison se fait toujours à partir de C2, l'anomère alpha qui est de C2C4 و alpha C2C6. على حساب واش كاين ريدكسيون ولا ما كاينش. كومبريند؟ نمروا الحاجه الثانيه. الوغ هنا دو تيب ديال اما سكر ريدكتور لا سكر ريدكتور كما قلت. اللاكتوز، شنو هو اللاكتوز؟ خصكم تحفظوا شنو هو اللاكتوز، شنو هو الساكاروز، تحفظوا لي موليكول كاملين، الجلوكوز كي داير، لا فورماسيون ديالو لينيير كي دايره، الجلوكوز كي داير، اللاكتوز كي داير، الفركتوز كي داير، المانوز كي داير، الجلاكتوز كي داير، لان ضروري خصكم تحفظوا هادو، تحفظوهم بشكل اساسي. الوغ بالنسبه للاكتوز عنده ليزون او glycosidique uni les carbons anamérés C1 de galactopyranose
au carbone C4 de glucopyranose. Le carbone C1 avec le carbone C4 كما قلت لكم قبيلات، وبالتالي كتبقى عندنا ليزو هنايا هذا sucre R réducteur. فهمتوا علاش؟ لان OH سمي اسيتاليك ليبر، ما كايناش واحد ليزو هنايا. Par contre, saccharose qui contient نقدروا نقولوا هذا شنو هذا، الا كان هذا galactose هذا glucose، يعني هذا glucose ماشي تاشني هذا glucose وهذا شنو fructose، يعني ان saccharose هو glucose plus fructose. ان lactose هو galactose plus glucose. خاصكم تحفظوهم مزيان لانهم ضروريين. غادي يعطيكم الاساسيده دي بلونش اللي فيهم هاد لي تيب، خاصكم تحفظوهم لانهم كيكونستيتيو لا باز. ان saccharose il est lié avec le C1 de galactose avec le C2 de fructose. علاش؟ لان C1 de fructose c'est un carbonyl و C5 c'est un carbonyl C6. Alors 1 2 3 4 5 et 6. Alors هذا sucre non réducteur. دابا نتمنى انكم فهمتوا شنو هو sucre réducteur وشنو هو sucre non réducteur. La diversité d'enchaînement. هنا باش نفهموا بان une liaison avec un autre ose راه كاينه une diversité، يعني راهم يقدروا يتلاصقوا بزاف ديال البلايص. هنا قالك سي لو groupement hydroxyimidacétal et le configuration alpha la liaison oside qui est alpha. Si le groupement hydroxyacétal initialement est en configuration bêta, la liaison sera avec bêta. إلا كان هذا ألفا راه تكون ليزون في ألفا، إلا كان هابط لتحت بيتا راه ليزون تكون بيتا. ولكن واخا هكا كتكون اون ديفيرسيتي، يعني يقدر يلصق مع لو 4، يقدر يلصق مع لو 6، يقدر يلصق مع لو 5، ولكن غالبا كتكون اما سي 2 سي 4 سي 1 سي 4 ولا سي 1 سي 1. Il existe au moins 20 manières différentes de lier deux aldohexoses A et B en un disaccharide, يعني دو glucose. Elle peut être liée par son carbone anomérique alpha ou bêta. Chacune des 4 fonctions alcool B. يعني هذا يقدر يلصق مع les 4 fonctions d'alcool. A et B peuvent être liées par leur carbone anomérique selon 4 combinaisons de configuration. يا إما كتكون alpha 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 bêta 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 alpha. يعني هادو هما les combinaisons اللي يقدروا يكونوا. La convention d'écriture. هنا la nomenclature كيتعطى exercice فيها، يعني يقدر يعطيك شي هذا من ثلاثة ديال لي زوز ويقول لك اعطيني لا نومونكلاتور. لا نومونكلاتور ديالهم تقدر تهبط من الفوق للتحت كما تمشي من اليسار لليمين. فهمتوا؟ يعني شنو كنقصد من الفوق للتحت؟ يعني يقدر يكون بحال هكا هنا لا نومونكلاتور كتمشي هكا من الفوق للتحت، بحال هكا لا نومونكلاتور كتمشي من اليسار لليمين. Alors, génériquement, le nom s'écrit le sucre, كنزيدولو هاد la terminaison osile, l'anomère alpha ou bêta, la liaison كاينه entre 1 ou 1 4 la liaison اللي عندنا. واش بورانوز ولا فورانوز يعني دو كيل تيب، يعني جلوكوبارانوز ولا فركتوفيرانوز. هنا كيقولك ان اي ديفيرون دو كربون انيميريك، يعني ماشي فين لصق، فين كاين لصق. ولا
يعني من الكربون الاولي الكربون هذا هاني درت هنايا ليكا ولا نفس العدد ان انومير الا كانوا عندنا جوج شمن واش فريكتوز واش مانوز واش الكلاكتوز هذا اوزيل لانومير الفا او بيتا ان يعني لو دوزيام لا ليزون اللي كاينه واش كاينه ان بيتا كاين هنا الفا وهنا الفا ولا الفا بيتا على حساب لي هذا اللي درنا قبيلات اوزيدو اوزيد هنايا اوزيد ولا اوزيد بحال اوزيدو اوز لاحظوا هنا كاينه اوزيدو اوز نبدلو اللون هنا كاينه اوزيل بحال اوزيد بحال عندهم لا ميم سينيفيكاسيون هنا واش اوزيدو اوز سوكر ريدكتور لانه ما لاصقش مع لو ان ولا اوزيدو اوزيد ولا اوزيد لان لا ليزو كاينه ان بالتالي سوكر نون ريدكتور نون sucre non réducteur. يعني هادو هما les deux combinaisons. La nomenclature se fait toujours de l'extrémité non réductrice vers l'extrémité réductrice. هذه قاعدة. يعني من l'extrémité اللي non réducteur vers l'extrémité réducteur. La nomenclature décrit tous les détails de la molécule. À revoir la numérée واش alpha ولا bêta l'appartenance à la série DOL هنا كاين الاساسيد اللي انسيستيو عليها كاين الاساسيد اللي كيقول لك ماشي مشكل ما انسيستيوش عليها لان ان با دو سيري ال في غلوسيد في لا ناتور ما كايناش هذه لا سيري ال كتبقى تيوريك دي كاينه في لا ناتور لي نون دي زوز واش غلوكوز واش فورانوز غالاكتوز لا ناتور دو سيكل بوران ولا فوران le type de liaison ozidique واش اوزيدو-اوزيد ولا اوزيدو-اوز يعني هادو اون جينيرال في ليكريتور هادشي اللي كناخدو بعين الاعتبار الوغ هنا غادي نهضر لكم على بعض لي تيب الغالاكتوز هضرنا عليه اللاكتوز هضرنا عليه ان 4 نون ريدكتور عفوا لو نون ابريجي ديالو شنو هو لو نون سيستيماتيك كومبليت بيتا شنو قصدنا ببيتا لان بيتا طالعه الفوق ها هي او اش طالعه الفوق دي il appartient à la série D galacto pyranozil galactose هو هذا galactose الجليكوز راه هابط لتحت الجليكوز عنده هذا هابط لتحت لاحظوا مزيان galactose هذا galactose le cycle le type de cycle c'est un purane يعني puranose وكنزيدو كنحيدو دوك اوز وكنزيدو لو تيب دو ليزون اوزيد ولا اوزيل بحال لا ليزون عندنا ما بيناش ما بين لو كربون 1 و لو كربون 4 ثاني شنو عندنا دي غليكوبيرانوز علاش قلنا اوز وما قلناش اوزيد لانه ريدكتور لو نو ابريجي لا بغيتو ديرو ابريفياسيون هي بي دي غالاكتوبيرانوزيد ان 4 دي غالاكتوبيرانوز ملي مشينا كنقراو في هذا الاتجاه بور لو ساكاروز من هنا لتحت هذا لو سكر نون ريدكتور الاول هذا لو سكر نون ريدكتور الثاني علاش لان عندنا ليزون سي 1 سي 1 il appartient à la série alpha la numère alpha علاش لان او اش ديالو هابطه لتحت et les 6 par rapport au C6 هنا c'est un bêta علاش لان او اش ديالو طالعه الفوق c'est un trans par rapport au C6 التسميه ديالها كيف غادي يكون غادي تكون الفا دي غليكو بيرانوز زيد ولا بيرانوزيل بحال اوزيد ولا اوزيل بحال غليكو بيرانوزيل بيتا دي فريكتو le type de cycle c'est pas un purane c'est un furane bêta défructoféranose féranose ولا féranozil علاش c'est un sucre non réducteur وهذا هو le nom abrégé alpha déglycopyranozil ولا ozide 1 2 bêta défructoféranose هنا عفوا ماشي سي 1 سي 2 ماشي سي 1 سي 1 وانما سي 1 سي 2 راني مشيت غلط
لان السي ان ديالو هو هذا، سي ان كاربوكسيل. الوغ اكزومبل دو الغوساكاريد، كاين لي دي ساكاريد ريدكتور، اللاكتوز بينت لكم ديالو كي داير. هنا المالتوز بحثوا عليه، السيلولوز بحثوا عليه، السيلوبيوز، وحفظوا لهم لي ستركتور ديالهم. بور لي ديساكاريد نون ريدكتور كاين لو ساكاروز و لو تالوز. هنا نون ريدكتور يعني فورسيمون راه لا ليزو كاينه ما بين سي ان سي ان، الا كان سي الا كان فورانوز راه سي ان سي 2 فورسيمون. هنا سي ان سوك ريدكتور يعني ضروري كاينه سي ان سي 4 ما بين توت لي موليكول. ان تريساكاريد نون ريدكتور ou le trialose. Trisaccharide باينه c'est un tri يعني كاين 3 molécules de glucides. au non réducteur يعني forcément راه دائما le OH semi acétalique il est intégré في la liaison ما بين هاد les os. alors la détermination de mode de liaison des osides. كيفاش نقدروا نديتيرمينيو هاد المود دو ليزون؟ حنا عندنا واحد الميلونج، داك الميلونج ما عارفينوش كي داير، فهمتي؟ حنا عارفينو بانه سي ان تريغليسيريد ولا تريوز ولا سي ان ديساكاريد ولا شي حاجه، حنا ما عارفينش كي داير. المهم باش كنكتشفوا ديك لي ليزون كاينين بزاف ديال لا رياكسيون اللي نقدروا نديروا لا بغينا نعرفوا لا ليزون. بحال دابا مثلا نقدروا نعرفوا لا ليزون اوزيدو اوزيد دو لو كادانالدوز، يعني عندنا غليكوز ولا عندنا غالاكتوز ولا عندنا، المهم لالدوز راكم عرفتوهم كي دايرين. Sa fonction réductrice est portée sur le carbone 1. يعني le carbone 1 هو اللي كيكون هزنا لو OH سمي اسيتاليك. الا كان ديلوزيد، الا كان هز 1 لو كور دو فيني غادي يعطينا تيست نيجاتيف. الا كان 1 لو كور دو فيلينغ ما غادي توقعناش رياكسيون، يعني ماشي يكونش عندنا واحد، يعني ماشي مشيناش داك لو كولور، غادي يبقى هو لو ليكور دو فيلينغ ماشي رياجيش افيك لا فونكسيون او اش. هذا va pas réagir avec la fonction OH. علاش؟ لان OH راها انتغري في لو سيكل، راها مقاده مع ال OH الثانيه ديال الالدوز الاول 1 ها تيست نيجاتيف. الا كان عندنا الدوسيتوز ودرنا لي كور دو فينغ وخرجنا تيست نيجاتيف، فورسيمون لان الالدوز كيهز لا فونكسيون او اش ديالو سور لو كربون 1 و السيتوز اللي هو الفريكتوز كيهز الاو اش ديالو سور لو كربون 2 بلا ما نحتاج الرسم. ها هو مرسومين هنا، هاد الاو اش ها الاول، ها السي ان الاول، وبالنسبه للفورانوز ها الكربون الاول، ها الكربون 2 3 4 5 وعاد 6. الكربون هنا كيهز هو او اش ديالو، او اش سيمي اسيتاليك 1 تيست نيجاتيف. والسيتوز الا كان عندنا ان ديولوزيد اللي كيتكون من لي دو سيتوز، لي كور دو فيلينغ باش يعطيناش لا رياكسيون وغادي يكون عندنا تيست نيجاتيف، وبالتالي سوليوشن ريست كولوري بلا كولور ديالها. لي دو فونكسيون ريدكتريس ريست بلوكي يعني داخلين في لا ليزون ما يقدروش يعطيونا رياكسيون. الا كانت عندنا ليزون اوزيدو اوز ودرنا لي كور دو فيلينغ، لا رياكسيون غادي تكون بوزيتيف سوا في ان الدوز افيك ان الدو اكزوز ولا ان سيتوز افيك ان الدو اكزوز. لان الا كان الدوز الاول ها الاو اش الاولى ديال الكربون الاول، فهمتوا؟ ونزيدو واحد الجلوكوز واحد اخر، راه فورسيمون عنده غادي يقدر يلتصق بالجوج بثلاثه بالربعه بالخمسه بالسته، ولكن ما يلتصقش بالواحد، فهمتوا؟ ماشي يلتصقش بهذا، غادي يلتصق بكاع لي هذا، وبالتالي غادي يعطينا واحد تيست بوزيتيف لان لا رياكسيون غادي يعطينا لي كور دو في غادي يعطينا بريسيبيتي روج بريك تيست بوزيتيف افيك لو ليكور دو فيلينغ. وبالتالي كنعرفوا بان لا ليزون ديالنا، كنعرفوا بان بعدا الجلوسيد ولا داك لوزيد سي ان سوكر ريدكتور اولا، يعني بان او اش سيمي اسيتاليك ديالو اللي ليبر، وعاد نقدروا نعرفوا لا كومبوزيسيون ديالو من بعد. ماشي شغلنا حنا كنعرفوه دابا كومون سافوار كو سي ان نوزيدو اوز ولا ان نوزيدو اوزيد، واش ريدكتور ولا نون ريدكتور.
يعني le deuxième sucre qui conserve ses propriétés réductrices pour le deuxième ose. Alors, la détermination de la configuration anomérique alpha ou bêta de la liaison ozidique. هنايا سهل كنستعملوا des enzymes qui sont spécifiques يا إما alpha يا إما alpha glucoside alpha مهم نكتبها لكم حسن يا إما alpha gluco gluco glucosi بدل ستيلو نبدل لا كولور باش تعرفوا الفرق glucosidase ولا بيتا لو بريفيك از كتعرفوه اكوا سينيفي il signifie la dégradation qui signifie la dégradation. Les enzymes hydrolysent la liaison ozidique de manière spécifique à l'anomère. Il درنا alpha glucosidase وكان عندنا ميلونج فيه ديال واحد ديساكاريد وعطانا دو ساكاريد يعني فورسيمون بان واحد فيهم راه سي ان انومير الفا لان الانومير الفا فين غادي يقطع هنا ماشي يجيش يقطع هنايا علاش لان هذا بيتا ماشي الفا كومبري كانت عندنا بيتا غادي يجي وكان لو سكترال غادي يقطع هنا ماشي يقطع في جهه واحده اخرى. بالنسبه لو فريكتوز يقدر غادي يكون عندنا الا كان عندنا بيتا لو فريكتوز غادي يكون فريكتوزيداز يعني غادي يكون سبيسيفيك غادي يجي يقطع هنايا وغادي يعطينا بيتا فريكتوزيداز. الا كان سكر نون ريدكتور فورسيمون الاخر غادي يكون الفا. الا كان سكر ريدكتور راه غادي يكون الاخر بيتا. يعني عرفوا غير كيفاش تلاعبوا بالافكار. يعني حط قدامك لو سكر قطع الا قطعتي الفا وكان هو سكر نون ريدكتور يعني راه فورسيمون الاخرى غادي تكون بيتا كومبري ولا تقدر تكون الفا لان راه كاين الفا بيتا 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 والفا الفا. الا درتي في واحد الفا ودرتي في الثاني الفا وبجوجهم تقطعوا يعني راهم الفا. المهم كتبقى كتلعب بها هكا في هذا لو برينسيپ هذا. بون فين بقينا هنايا يعني الا كانت هذا بيتا يعني راه بيتا فركتوزيداز هنا دائما هو اللي غادي يقطع لنا. في لا نومونكلاتور ديال هذا هي الفا دي glucopyranosyle 1 2 بيتا دي fructofuranosid يعني اوزيد sucre c'est un sucre non réducteur. L'ose doit avoir son OH anomérique engagé dans une liaison osidique et toutes ces OH alcooliques sont libres. Le OH anomérique il est intégré forcément باش تكون عندنا لا رياكسيون. Les polyosides homogènes sont constitués d'un seul type d'ose. مثلا l'amidon فيه كل glucose. فهمتوا؟ l'amidon constitué juste de glucose. ما فيه لا galactose لا fructose لا تحمص. هادو هما لي بولوزيد كنسميهم بولوزيد homogènes. sont soit des polyosides de réserve. Polyosides de réserve هما l'amidon glycogène. هادو sont des réserves énergétiques. l'amidon كنلقاوه في البطاطا كنلقاوه في الخبز. الجليكوجين فين كيكون سي لا فورم دو ريزيرف دو غليكوز كنلقاوها في الكبده. كاينين بزاف في الكبده لان كيوقع واحد ديفيسيونس ديال الغليكوز في لوكور. الجليكوجين كيتعاود دار له ديغراداسيون هذا باش كيعطينا الطاقه وكذا. سوا دي بولوزيد دو ستركتور. لي بولوزيد دو ستركتور هما السيلولوز كنلقاوه في الطبالي كنلقاوه في الخشب كنلقاوه في بزاف. المهم سبيسيالمون الخشب. Contrairement aux protéines et aux acides nucléiques, le poids moléculaire des polyosides n'est pas défini car leur programme de synthèse est déterminé par les enzymes. C'est de la littérature ماشي حاجة مهمة. هذا c'est un polyoside. كان بعد لو glucose initial
كاين لي جلوكوز انتراشين هما اللي كيكونوا داخليين. يقدر يكون عندنا اون شين لينيير وتقدر تكون عندنا اون شين كومبلكس، يقدر يكون طالع الفوق، يقدر يكون هابط لتحت، جاي من الفوق. الجليكوز الاول كيتسمى الجليكوز انيسيال، الاخير جليكوز تيرمينال، اللي في الوسط انتراشين واللي كيكون ما بين دو سيكل بحال دابا هذا، ما بين دو شين كنسميوه لانترشين. البرونشي هو اللي كيدير لنا لا برونش، يعني حتى في لا ليزون ديالو كيكون لو كربون 4 ليي، كربون 1 ليي، كربون 6 ليي، كله كيكون لي. باغ كونطخ هنا كيكون كربون 4 و 1. سيلولوز السميه ديالو بيتا دي glucopyranosyle 1,4 glucopyranose. سي ان سكر كي ريدكتور، عنده واحد لو اش 1 كيليبر. لا ليزون elle est bêta, elle est liée par la liaison bêta. ها هي طالعه الفوق. موتيف دو ستركتور دو سيلولوز. الوغ وصلنا هنايا النهايه ديال الكور ديال الجلوسيد. نتمنى ان تكونوا استفدتوا مزيان وفهمتوا مزيان شنو كاين. الجلوسيد سامبل ماشي كومبليك، ماشي كومبليكي بحال لي زاسيد امينو ولا البروتيين. الوغ نتمنى ان الفكره تكون وصلتكم، يكون الكور خفيف ظريف عليكم. ما تنساوش القصه كتعاود، قولوا لا كان صاحبكم ما عارفش لي كور هذا وريو له هاد لي كور هادو، ساعدوا صحابكم في لي فاكولتي. بالنسبه للبنات بالنسبه للدراري، اي استفسار واي حاجه يمكن لكم تواصلوا معايا على لو سيت برينسيپال، اما في الفيسبوك ديال لاباج اوفيسيال، يا اما الفيسبوك ديالي بيرسونيل لا بغيتو كونيكتور بيرسونيل. اللي ما شافش الكور الاول يجي لهاد لو ليان. نتمنى تكونوا استفدتوا. الى اللقاء، فرصه قادمه ان شاء الله، و بون كوراج ا توس. Cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working